في خطوة استفزازية لكل مسلمي العالم وفي انتهاك صارخ للمقدسات، دعت جماعات الهيكل المزعوم إلى تقديم ما يسمى بقرابين عيد الفصح وذبحها داخل باحات المسجد لأول مرة، بل ورصدت مكافآت مالية لمن يتمكن من إدخاله. فما هي قرابين عيد الفصح؟ وما هي جماعات الهيكل تلك؟ وماذا سيعني نجاحها بذبح قرابين الفصح داخل الأقصى؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سينطلق قطار رحلتنا إلى الأراضي المحتلة لنكشف لكم الستار عن المخطط الصهيوني الخبيث الذي يهدف إلى هدم المسجد الأقصى المبارك. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. في 15 من أبريل من كل عام يحتفل اليهود بما يعرف بعيد الفصح، احتفالا بنجاة النبي موسى عليه السلام وبني إسرائيل من بطش فرعون وخروجهم من مصر، لذلك يطلق عليه أيضا اسم عيد الخروج، ويستمر الاحتفال به لمدة 7 أيام. وقد ارتبط هذا العيد بالكثير من الممارسات الغريبة أحيانا والشاذة أحيانا أخرى، إذ يحتفل اليهود بحصاد الشعير وفيه يخبزون الخبز على عجل دون انتظار اختماره، رمزا للعجلة التي كانوا عليها من تتبع فرعون لهم، فلم يتسنى لهم انتظار اختمار الخبز. كما يأكلون الخضروات المنقوعة بالماء المالح تعبيرا عن الحزن والبكاء، ويضعون على المائدة عظمة صغيرة ترمز للحمل الذي ضحى به موسى بعد الخروج في صحراء سيناء. ويرتبط هذا العيد عندهم بتقديم قرابين الشكر لله على إنقاذ بني إسرائيل بحسب معتقداتهم. لكن هل تتخيل أن تلك القرابين التي يقدمها اليهود في هذا العيد قد تكون بشرية؟ لقد سرت الشائعات عبر التاريخ أنه في القرون الوسطى كان اليهود يخلطون خبز الفصح بدم إنسان غير يهودي، الأمر الذي تسبب في إثارة المشكلات بين اليهود وبين جيرانهم من الأمم، فكان الناس يخبئون أطفالهم الذكور إبان أعياد الفصح اليهودية ويمنعونهم من الخروج. وبحسب بعض المصادر فهناك العديد من الحوادث المسجلة تاريخيا التي تثبت جرائم اليهود في اختطاف الأطفال وذبحهم وجمع دمائهم وغمسها في فطائر بعض الأعياد الخاصة كعيد الفصح، إذ لا تتم الفرحة بالعيد إلا بتقديم أضاحٍ بشرية. قبيل احتفال اليهود بعيد الفصح تتصاعد التوترات داخل وحول المسجد الأقصى، والتي تبدأ غالبا بمحاولة اقتحام من طرف المستوطنين الإسرائيليين للمسجد الأقصى، وجرت العادة أن تقتحم قوات جيش الاحتلال الإسرائيلي المسجد الأقصى وتدنس ساحته المباركة وتعتدي على الفلسطينيين المرابطين فيه بوحشية. أجل منذ أكثر من 72 عاما لم تتوقف معاناة الفلسطينيين ومقدساتهم الإسلامية من بطش الصهاينة، فكل يوم تتجدد الانتهاكات بحق المسجد الأقصى المبارك، ولا تتوقف مطامع الاحتلال الإسرائيلي والجماعات اليهودية المتطرفة في المسجد الأقصى في محاولة لفرض السيادة الكاملة عليه وتغيير هويته الإسلامية. لكن المقاومة الفلسطينية تكون للمحتلين بالمرصاد، وتقف للذوذ عن المسجد الأقصى وحمايته من أي مخططات تستهدفها. لكن هذا العام يشهد تطورات خطيرة، فمنذ بداية شهر رمضان المبارك تصاعدت الدعوات من قبل جماعات الهيكل المزعوم الصهيونية وحاخاماتها لاقتحام المسجد الأقصى المبارك في محاولة لذبح قرابين عيد الفصح في باحة المسجد لأول مرة في تاريخه، وأن ينثر دمها عند قبة السلسلة التي يزعم المتطرفون أنها بنيت داخل ساحات المسجد الأقصى لإخفاء آثار المذبح التوراتي المزعوم. وأعلنت حركة العودة إلى جبل الهيكل عن تقديم مكافأة مالية لمن ينجح بتقديم قربان الفصح في المسجد الأقصى المبارك. ليس هذا فحسب، بل عقدت الجماعات المتطرفة محاكاة كاملة لقربان الفصح في منطقة القصور الأموية الملاصقة تماما للأقصى من جهة القبلة، تمهيدا لفعل الأمر ذاته خلال عيد الفصح. لعلك تتساءل الآن عزيزي المشاهد، من هي جماعات الهيكل المتطرفة تلك؟ وما هو الهدف الذي تسعى إليه من تلك الخطوة؟ حسنا، قبل أن نجيب عن أسئلتك دعنا نخبرك أولا عن حكاية الهيكل. فيزعم اليهود أن هيكل سليمان المعروف باسم بيت همقدش، وهو المعبد اليهودي الأول في القدس الذي بناه الملك سليمان لوضع التابوت الذي يحتوي على الوصايا العشر فيه. وقد تعرض هذا الهيكل المزعوم للتدمير على يد نبوخذ نصر الثاني بعد حصار القدس سنة 587 قبل الميلاد.
ويزعم اليهود أن معبد سليمان موجود في القدس بفلسطين، وتحديدا مكان المسجد الأقصى، معتبرين أنه مكان قد أخذه منهم المسلمون. لكن المزاعم اليهودية بشأن هيكل سليمان قد كذبها علماء الآثار والمؤرخون الذين أثبتوا أن اليهود لم يعيشوا في القدس وقت وجود الملك سليمان، ولم يتم بناء أي هيكل على مر العصور، كما أن المسجد الأقصى نفسه كان موجودا بالفعل من قبل سليمان بأكثر من 1000 عام، فكيف بنى عليه هيكلا؟ وبهذا فإن قصص الهيكل تلك هي مجرد قصص مختلقة ألفها اليهود كذريعة لهدم المسجد الأقصى المبارك. الجدير بالذكر أن اليهود لم يثيروا موضوع البحث عن هيكل سليمان المزعوم وإعادة بنائه إلا في القرن ال19 في طيات البحث عن حقوق مزعومة لليهود في فلسطين، تمهيدا لإصدار وعد بلفور الشهير والبدء في إقامة دولة قومية لهم على الأراضي الفلسطينية. ظهرت جماعات الهيكل لأول مرة عام 1967 للميلاد، وتحديدا بعد احتلال الكيان الصهيوني لمدينة القدس، وكانت البداية بجماعة تسمى جماعة أمناء جبل الهيكل، وهي حركة يهودية أرثوذكسية متطرفة تهدف إلى هدم المسجد الأقصى وبناء ما تسميه بمعبد هيكل سليمان مكان المسجد الأقصى، وإعادة معهد ممارسة التضحية الطقوسية. وقد بدأت هذه الجماعة عملها منذ عام 1967 بالحفر تحت البيوت والمدارس والمساجد العربية المحيطة بالحرم الشريف بحجة البحث عن هيكل سليمان، ثم امتدت في عام 1968 تحت المسجد الأقصى نفسه، فحفرت نفقا عميقا وطويلا تحت الحرم وأنشأت بداخله كنيسا يهوديا. وفي إطار المحاولات اليهودية لهدم المسجد الأقصى، أقدم متطرف يهودي على إشعال النيران بالمصلى القبلي بالمسجد الأقصى في 21 من أغسطس عام 1969، وقد أتى الحريق على منبر صلاح الدين، واشتعلت النيران في سطح المسجد الجنوبي وسقف 3 أروقة، وكادت تأتي على قبة المسجد لولا استماتة المسلمين والمسيحيين في عمليات الإطفاء التي تمت رغما عن سلطات الاحتلال الإسرائيلي التي حالت دون وصول سيارات الإطفاء إلى المسجد، وقطعت الماء عن المصلى القبلي ومحيطه. بعد جماعة أمناء جبل الهيكل نشأت وتطورت العديد من جماعات الهيكل الصهيونية خلال العقود التالية التي تسعى إلى الهدف ذاته، حيث تعتبر أن إقامة ما يعرف بهيكل سليمان المزعوم مكان المسجد الأقصى بمثابة جوهر الوجود الصهيوني على أرض فلسطين. وتعمل هذه الجماعات على بناء سياسات تهدف إلى طرد الفلسطينيين من أرضهم، وتتبع كافة السبل التي تهدد حياة الفلسطينيين وممتلكاتهم ومقدساتهم، وذلك بدعم المؤسسات الأمنية والعسكرية والسياسية والتشريعية في دولة الاحتلال. ومنذ عام 2003 بدأ اقتحام اليهود المتطرفين للمسجد الأقصى بقرار قضائي، ومنذ ذلك الحين بدأوا يعولون على تحقيق التقدم بشكل تدريجي، فانطلقوا بالاقتحامات الفردية ثم الجماعية في عام 2006، حتى وصل الحال الآن إلى تأدية صلوات تلموذية علنية في ساحات المسجد أثناء مسار الاقتحامات. ومنذ بدء اقتحام المسجد الأقصى أصبحت جماعات الهيكل تمتلك نفوذا كبيرا داخل مؤسسات دولة الاحتلال، وهكذا تحول استهداف المسجد الأقصى وتهويده من أجندة هامشية لجماعات استيطانية متطرفة محدودة العدد والتأثير ليصبح هدفا مركزيا لحكومة الاحتلال الإسرائيلي، مع انتقال المجتمع الإسرائيلي نحو اليمين ونحو الصهيونية الدينية على نحو متزايد. ومع انتقال تلك الجماعات من الهامش لتسيطر على الحكومة في عهد بنيامين نتنياهو، ثم مع تولي نفتالي بينيت أحد أقرب السياسيين لتلك الجماعات سدة الحكم في الكيان الصهيوني، ومع تصاعد نفوذ تلك الجماعات المتطرفة، رأت أن الوقت قد حان لذبح القرابين في باحات المسجد الأقصى بعد الإحياء العملي لطقوس القربان في عدة أماكن حول الأقصى منذ عام 2014. ويعتقد اليهود أن القربان هو الطقس اليهودي المركزي الأهم الذي اندثر باندثار الهيكل بحسب الزعم التوراتي، وحينما اندثر الهيكل اندثرت معه تقديم القرابين، وخسرت اليهودية هذا الشكل من العبادة القربانية. وبالنسبة لهم فإن إحياء طقس القربان يشكل إحياء معنويا للهيكل المزعوم فوق أنقاض المسجد، وبعدها تأتي عملية التنفيذ الفعلي. بالطبع لم تقف المقاومة الفلسطينية صامتة أمام هذه الانتهاكات الصارخة بحق الأماكن المقدسة، فقد أحبط المقدسيون المخططات اليهودية لإدخال القرابين للأقصى خلال السنوات الأخيرة، وها هم مرابطون للذوذ عن مقدسات المسلمين ضد الاعتداءات الصهيونية. لا تزال طائفة من أمتي على الدين ظاهرين، لعدوهم قاهرين،
لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من لأواء حتى يأتيهم أمر الله وهم كذلك. قالوا يا رسول الله وأين هم؟ قال ببيت المقدس وأكناف بيت المقدس. نأمل بأن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات.